السلام عليكم البنات، كي مديرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم بخير على خير بنات. اليوم غادي نصايبوا الحلوه ديال الشهده. صراحه حلوه اقتصاديه وفي نفس الوقت زوينه بزاف، شكلها زوين وحتى المذاق ديالها مذاقها صراحه رائع. بنات اللي ما عمرها صايباتها جربوا هذه الوصفه، صراحه زوينه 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 بزاف. وبالاحرى البنات اللي كيعجبهم الكوك المهم الكوك زوين، كيجي زوين في الحلوى. وانا اول وحده كيعجبني الكوك بزاف، انا كنموت عليه صراحه. الا شفتوا في القناه ديالي غتلقاو اغلبيه ديال الحلوى عندي فيها الكوك. انا والكوك شي حاجه ما كنتفارقوش. المهم كيعجبني مذاقو عنده مذاق زوين، واي حلوى كديري فيها الكوك صراحه كتجي رائعه، كتجي زوينه. وهاد الشهده جربوها، زوينه زوينه بزاف. والبنات او اللي اول مره كتزور القناه ديالي مرحبا بها، ومرحبا بالبنات القدام، وهذه قناتكم حتى نتوما. اي استفسار اي حاجه بغيتو تعرفوها مرحبا والف مرحبا. ونخليكم دابا مع تتمه الفيديو. البنات على بركه الله، المقادير ديال هاد الشهده كنحتاجو فيها 2 كيسان ديال الزيت، 250 غرام ديال الزبده مارغرين، 2 كيسان ديال السكر اللي طحنته شويه. طحنوه باش يساعدكم يذوب لكم بالزربه، ما يعذبكمش فاش تبداو تذوبوا مع الزبده، ما يعذبكمش. والكوك 2 كيسان ديال الكوك اللي حتى هو طحنته شويه، 2 ديال البيضات خماره. وهنا عندي 800 غرام ديال الدقيق. في الاخر غادي نشوف شحال غتاخد ليا ديال الدقيق، حيت الدقيق كيختلف من على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم. وهنا عندي الحامض، قشور ديال الحامض اللي شديتهم درتهم في، خديت غير شويه ديال السكر من هادوك 2 كيسان ديال السكر ودرتهم مع الحامض، ومن بعد زدت عليهم شويه ديال الزيت صافي، غير باش كيتنسموا كتطلق ديك التنسيمه، تطلق نسمه ديال الحامض كتطلق مع السكر صافي. هادشي اللي كاين. وقبيصه ديال الملحه. على بركه الله دابا غادي نبداو ان شاء الله المقادير. انا غناخذ القصريه ولا اي اناء كتعجنوا فيه، ومن الاحسن القصريه حيت كتكون كبيره، يعني كتخدموا على خاطركم. انا درت فيها ديجا شويه الملحه. غادي ندير الزبده كتكون رطبه، ها نتوما تكون درجه الغرفه، درجه ديال المطبخ صافي. دابا غنضيفوا عليها السكر، 2 كيسان ديال السكر كما قلت لكم طحنته شويه غير باش يساعدني يتخلط مع الزبده بالزربه. صافي البنات كتخلطوا الزبده هكا والسكر حتى كيوليو على شكل بوماد. ومن الاحسن تكون عندكم الزبده هكا شويه مطلوقه، هانتوما كما شفتوا رطبه غتولي بالزربه هي، وداك السكر على شكل بوماد. صافي كما شفتوا انا ولات على شكل بوماد، خلطات السكر والزبده. دابا غادي نضيف 2 ديال البيضات،
ما تخلط ليا البيض مع الزبده والسكر. صافي دابا غنولي نضيف هاد القشور ديال الحامض. اللي ما بغاش دير القشور ديال الحامض دير القشور ديال الليمون اولا دير الفاني. انا صراحه كنفضل القشور ديال الحامض هكا وحتى القشور ديال الليمون، اولا تقدروا ديروهم حتى بجوج بيهم، القشور ديال الحامض والقشور ديال الليمون. بلاد ضروري ديروهم في شويه ديال السكر باش يطلق لكم هذاك الحامض. ديروه في شويه ديال السكر وتخلطوه بايديكم ولا بعشاق ولا المهم تخلطوه تحركوه مزيان باش يطلق لكم هذاك المذاق ديال الحامض ديال القشور ديال الحامض. صافي دابا غنولي نضيف الزيت. صافي البنات دابا غنوليو نضيفو الكوك تا هو اللي طحنتو شويه، 2 كيسان ديال الكوك. صافي البنات كيف ما شفتوا معايا دابا انا خلطت المكونات كلها مع بعضياتهم. دابا غنولي نضيف الدقيق بشويه بشويه. انا عندي 800 غرام هنا، غنشوف شحال غتهز ليا. نضيف الدقيق وديك الخميره حتى هي غادي نضيفها. هاد الخماره فيها 16 غرام، بالنسبه للمغرب غديروا 2 ديال الخمارات ديال 8 غرام. صافي دابا غادي نجمع الخليط وغنشوف شحال غتاخد معايا ديال الدقيق. بنات كيف ما شفتوا انا عجنتها دابا، جمعت الحلوه ديالي هكا، جمعت العجينه. البنات انا في الاول عبرت غير 800 غرام، ولكن فاش خلطت وساليت هزات ليا كيلو وشي 50 غرام، كيلو 50 غرام اللي هزات. ما شاء الله كتهز الدقيق. هانتوما كيف ما تشوفوا تكونش قاصحه وما تكونش مطلوقه بزاف، حيت اصلا فيها الكوك، يعني الكوك راه كيشرب. المهم تكون تكور لكم هكا ساهله وما المهم تكون عطيكم الطوع في الخدمه. صافي دابا غنوليو نشكلوا كويرات. البنات كما تشوفوا كنحتاجو شويه ديال الكوك ودرت معاه شويه ديال السكر ديال السنيده غير باش نفندو الحلوه ديالنا. وكنحتاجو لهاد المرشم هذا، اولا المرشم اللي كيصايبوا به اللي كيقطعوا به، المرشم ديال القطاعه ديال البطاطا اولا هذا. المهم باي واحد راه كتجي مزيانه، ولكن خلاص بهذا راه كتجي زوينه، كتبان بانها شهده. صافي البنات كتوليو تكوروهم هكا كبيرات، كديروا الحجم اللي بغيتو وكتحطوهم هكا في السكر والكوك. كديروا واحد الكميه، ما كتخدموش وحده بوحده، باش الا درتو وحده بوحده غتعطلوا بزاف. تخدموا واحد الكميه تكوروهم وعاد تبداو هكا تصايبوهم بالمرشم. انا ندير معكم غير شويه
وعدا غادي نكمل الشيء الاخر. صافي كنديروا لهم هكا كنفندوها. في البنات هكا كتكوروها هكا كتوليو تفندوها. صافي كتبركوا عليها مزيان بالقالب. صافي وها هي. اولا تحطوا كيف ما درت انا، تحطوا في اللاطه ومن بعد توليو تطبعوها في اللاطه. سهله، عمليه سهله. صافي البنات انا غنستمر على هاد الطريقه حتى نسالي الكميه اللي عندي كلها، ومن بعد صافي غندخلها الفران على 170 درجه، ما تكونش العافيه بزاف، ونتلاقاو ملي تخرج من الفران ان شاء الله. بنات كما كتشوفوا هذه هي الشهده ديالنا. صراحه كتجي زوينه زوينه، والمذاق تيجي مذاق زوين، مذاق وحتى شكلها كيجي زوين. صراحه حتى شكلها كيجي زوين، وخلاص المذاق تيجي زوين، مذاق ديال الكوك. نتوما كما كتشوفوا صافي. هذه هي الشهده ديالنا. صراحه كتجي زوينه زوينه، واللي كيعجبو مذاق ديال الكوك راه كتجي رائعه. صراحه البنات كتجي شي حاجه زوينه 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 بزاف، ومذاقها كيجي فنان. حتى لهنا وسال الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله. وهادشي اللي كاين البنات. بسلامه عليكم. ما تنساوش تجربوا هاد الوصفه، صراحه زوينه زوينه. بالنسبه لي كيعجبوا الكوك راه زوينه. وبسلامه عليكم.